هاد الطرف الاخوان ها كيفاش كان وها كيفاش غادي يولي. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي نصايبوا كوطليطه ديال البقري على شكل faux-filet. السلام عليكم الاصدقاء، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كما كتشوفوا في الصورة هذه كوطليطه ديال البقري، كما كتشوفوا كوطليطه كاملة بالقاطنه ديالها وبالعظم ديالها كما كتشوفوا، هي بلاصة ال filet كما كتلاحظوا. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي نصايبوا هذه الكوطليطه كاملة على شكل faux-filet. اول عملية غادي نحيدوا العظم كما كتشوفوا. العظم كنحتاجو كالرعايه كما كتشوفوا. احنا بدينا كنحيدو، غادي نحيدو هاد العظمة كاملين، من بعد نوريكم الخطوة الموالية. انتم كما كتشوفوا الاخوان من بعد ما كيتحيدوا العظومه احنا دوزنا دابا الكوطليطه، الريشه هي التصوصات، حيدنا ليها العظومه كاملين كما كتشوفوا العظومه ديالها. دابا غادي نديزوسيو القاطنه، العظومه ديال الكوطليطه ها هما كما كتشوفوا هما محيدين ناضيين. دابا كما قلت لكم غادي نكملوا العملية ديال ال désossage، نحيدوا العظومه للقاطنه. بعد ما كنديزوسيو القاطنه ها هي حتى هي كتجيب هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، حيدنا ليها العظومه كاملين. دابا الاخوان سالينا العملية ديال ازالة العظام، يعني ديال ال désossage، ديزوسيناها كاملة كما كتشوفوا. هذه ريشه كاملة كما كتشوفوا، القطنه ديالها محيد ليها العظم كتجي بهذا الشكل هذا. ها انتم هما العظومه ديال القطنه كتحيدوا من هاد البلاصة هذه، ها انتم والعظومه ديال الكوطليطه هما هادو كنحيدوهم من الكوطليطه. هانتوما الاخوان كما قلت لكم بعد ما ديزوسيناهم دابا ان شاء الله غادي ندوزو نحيدو هادشي كامل، يعني هادشي كامل ما غاديش يدار في ال faux-filet، يعني غنقيو هادشي كامل. من بعد غنروليوه وغادي نقادوه بالخيط. هانتوما من بعد ما كيتنقى كيجي على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا، هاد الجهة الدخلانيه كما كتشوفوا من بعد ما كتنقى كتجي بهاد الشكل هذا كما كتشوفوا معنا، هو منقي ناضي، والظهر ديالو هو هذا الاخوان كما كتشوفوا في الصورة، يعني ها هو منقي ناضي. بقات عملية وحده دابا، لا خطوة وحده، هي اننا نروليوه ونقادوه بالخيط. كما قلت لكم déjà وريتكم كيفاش كنصايبوه ال faux-filet وكيفاش كنقيوه خطوة بخطوة. دابا غادي نروليوه بالخيط. العملية الاولى هي هذه كما كتشوفوا، كنشدوه بهذا الشكل هذا، من بعد كنروليوه بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا، ومن بعد كنديرو كنعقدوه، يعني كنديرو هذوك العقيدات كما قلت لكم. وريتكم الاخوان الطريقة بالتفصيل، نخلي لكم الفيديو ديال الطريقة بالتفصيل في الوصف. من بعد ما كنساليوه كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، ها هو كنضيفوا لمسات، يعني انت الاختيار ديالك تزوق باش ما بغيتي. هادشي اللي لقينا حنايا درناه من فوق ال faux-filet كما كتشوفوا، كيجي بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا، يعني اللحمة ديالو كتجي في السطيك في القطبان، كتجي غبيره فتية واحسن ما كاين، لا في الشويه لا في القليلة في اي حاجة. القطبان زعما كيجيو زويونين وواعرين. هانتوما كما كتشوفوا هادشي اللي كاين الاخوان في هذا الفيديو. ما تنساوش ال like، كنتيش abonné مرحبا بك، اشترك، فعل الجرس باش ديما يبقاو يوصلك الجديد. الى اللقاء.